خدينا الملاكسور كيسهل علينا وكينقص لينا الوقت، بدل ما نجيبو نعبرو فوق الطبلة ونخلطو. هو كاين malaxer، هذا ال malaxeur الكبير ديال الخنشافه، كنديرو فيه داك العبار اللي خلاص la quantité la charrette وكنبريسيو. هادي ساهله، غير هادي manuelle عاوتاني، هادي عاوتاني راه هيدروليك، كتخدم غير بالمانيطات ديالها. معكم مريم فينتي من دوار ولاد مرزوق، حامله الفكره، حامله المشروع. كانت فكرة وبمساهمه هاد الناس هما اللي ردوها للواقع، ما خاص ما ننساوش خيرهم. الناس ديال المبادره، كنا بدينا غير بالنص ديال الطبلة وبهذيك la machine manuelle هي اللي عطاونا. خلاص بدينا بها بشوية بشويه، بدينا في le mois 1 l'activité في 2023، والحمد لله مع الوقت استطعنا نطوروا المشروع ونواكبوا. خلاص حيت هذيك la machine la quantité اللي كتنتج حيت الطلب، العرض اكثر من الطلب، فاضطرينا اننا نطوروا المشروع وخدينا ال malaxeur وخدينا خلاص la machine hydraulique. مناصب الشغل اللي مناصب الشغل، حنا اربعة الناس، انا وثلاثة الناس. خلاص كنا غير في الاول غير جوج، الحمد لله زدنا جوج الناس. كل ما حنا غاديين كل ما خلاص كتطلب الانتاجيه، كتطلب بزاف ديال ال personnel. كيفاش جاتك الفكرة ديال هذا المشروع؟ علاش بالضبط هذا المشروع ماشي مشروع اخر؟ بسيطة الفكره. الفكرة انني كنت خدامه في مجلس الاقليم، بغيت نبني الدار. فملي جينا نبنيو الدار ما كاينش والو، ما كتلقاش ال brique، ديما rupture، ما كاينش ديما ديما، حيت هنا ما كاينش واحد السيد هو اللي خلاص كيدير، واضطرينا نجيبو من الجهات. واحد النهار كنت جالسة مع المعلم وانا نسولو، قلت له واش ما كاينش شي واحد في هاد البلاد اللي يقدر؟ راه ساهله الفكره، فين ما مشيتي كيقول لك اودي ال brique ها عنده، ولكن ما كاينش ما والو. فجاتني الفكرة واتجهت لهاد الناس، طرحت عليهم الفكره، ساعدوني الصراحة ما من كل شيء. قالوا لي ودي شجعوني، ماشي رجعوني اللور، بالعكس قالوا لي لا فكرة مزيانه، ما علاش هي سيري فيها، ومشينا فيها الحمد لله وتيسرات الامور. هذا هو ال caractère ديالي، ديما كنمشي للحاجة الصعيبه، راه فين ما مشيت كنخلق شوية راه جيت للبلاد يلاه قلت عامين هادي، ديما كنقلب على الحاجة اللي صعيبة، ما كنتش قلت انا عزيز عليا التحديات، ماشي نمشي لشي حاجة اللي سهلة، خاصني شي حاجة اللي تكون فيها التحديات. وهذا راه مشروع اللي ما غاديش نقول لك راه هما شاهدين كيفاش بدينا والتحديات اللي كانوا فيه، راه تقدروا تسد. ها هو سي محمد راه حضر لينا، لا الحمد لله راه عندنا كثير، دابا كنخدموا بلا liste، راه مع هذا الضغط والله راه stock والو، هاجي تشوف stock خلاص حيت باقي راه. معاك ناس ديال الادارة وتزيد تخدم عاوتاني. مريم فينتي من ولاد مرزوق، جماعة إدلسان، حاملة المشروع ديال ال brique. كننتجو جميع أنواع ال brique، 15 وال10 وال20 والضالة حتى هي كنديروها. مستفيدة من المبادرة الوطنية في le mois 1 2023. بدينا l'activité في l'atelier، استفدنا من ال matériel، من التوجيه والتكوين على les formations. الحمد لله au bout ديال عام قدرنا نطوروا المشروع. بدينا ب la machine manuelle، الحمد لله دابا راه درنا la machine hydraulique وال malaxeur وزدنا la quantité حتى ديال الانتاجية ديالنا. وكنبغي نشكر هاد الناس وكاع اللي قائم على هاد المبادرة، لانها كتساهم ان الشباب اندمجوا في الحياة الاقتصادية. بالنسبة لك علاش اختاريتي هذا المجال هذا وما اختاريتيش شي واحد اللي قريب من العنصر النسوي مثلا؟ انا بطبيعتي عزيز عليا الحاجة اللي فيها التحديات وفيها العراقيل وفي كنبغي نخدم الحاجة نيت اللي وكان حتى le besoin اللي كان هنا في هذه المنطقة، كان عندنا كان خصاص في ال brique، ما كاينش كاع شي واحد اللي كيدير هاد المهنة. وحتى باش نخدموا الشباب ديال المنطقة ونساهموا حتى حنا في الاقتصاد ديال المنطقة ونزيدوا بهذا الدوار حتى هو للقدام. حتى هذه هي الفكرة اللي جاتني الفكرة اصلا. هضرنا على الدعم ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، الاهمية ديالو. عنده اهمية كبيرة، حيت اصلا ملي تكون غير عندك فكرة كما قلت لك في الخيال ديالك كاتبه انت في الدفتر، في اش غدير بها؟ ما عندك ما دير بها. هاد الناس هما عندهم التخصص، عندهم الامكانيات، عندهم الناس المتخصصين، كل واحد والدور ديالو. ما غاديش نقول لك راه كاين واحد الانسان، كل واحد وفين هما ملي كيتجمعوا يوجدوا. يوجهوك للطريق الصحيح. انت ممكن dévier مع عندك فكرة ولا تبقى تمشي لهاد الادارة لهاد الاداره، هما حتى كيسهلوا لك مع الادارات الاخرين. غنقول لك مثلا غير بغيتي رخصه هما راه كيسهلوها لك، بغيتي تدير la création كيسهلوها لك، formation عندك نقص في formation ما عارفاش على projet انا راه عندي عارفه، انا قلت لك التخصص ديالي comptable gestion، راه maîtriser شي حوايج ولكن حوايج اخرين لا. والدعم ها انت كاع عندك الفكرة، ها هما عاونوك في 70% ديال الدعم، ما اش غتبقى انت واحد تقلب هنا وتقلب هنا. هذا هو كلشي كيوفروا لك جميع، وها انت كاع حطيتي وعطاوك الدعم وسميتو les formations. التتبع هو المهم، ممكن تجيب داكشي وتحطو شحال من واحد جيبو وحطو، راه خاصك التتبع المواكبه، وعندك هنا انت تحتي هنا انت دير هادي اشنو خصك، شكون اللي معرقل لك، تقول لهم ما عندي هاد العراقيل، يتصلوا بهاد اللجنة، يتصلوا بهاد الادارة، حتى كيوصلوك للطريق. غير تيطلقوك انت خاصك عاوتاني انت توقف على رجليك وتعول على راسك. كنشكر كاع الناس اللي ساهموا في هذا المشروع، كبيرا صغيرا، سلطات، قيادات، كلشي. ما غاديش نكر انا راه ماشي ما غاديش نكر، راه جيت ما عارفه هاد الناس كلهم، من الشيخ من الرئيس من القائد، كلهم وقفوا بجنبنا، ما غاديش ننسى حتى شي واحد، وكل واحد والدور ديالو، كأن كبيرا او صغيرا. شكرا جزيلا لك. شكرا. كاين دابا في هاد الوقيته.